لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم. اللهم ارفع عنا غضبك، اللهم ارفع عنا غضبك، اللهم ارفع عنا غضبك. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعلنا في حرزك وأمانك. فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. اللهم اجعلنا عند النعماء من الشاكرين، وعند البلاء من الصابرين، ولك في جميع الأحوال وأمورنا ذاكرين. اللهم لا تدع لنا في يومنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا بلاء إلا دفعته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا ما قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تغير علينا الحال إلا لأحسنه، واكتب لنا من الأقدار أجملها. اللهم لا تجعلني أفقد ببركتك في وقتي ولا جسدي ولا صحتي ولا عافيتي. اللهم بركة منك تملأ حياتي. إلهي كم من لطف خفي يدق خفاه عن فهم الذكي، وكم يسر آتى بعد عسر ففرج كربة القلب الشجي، وكم أمر تستاء به صباحا ويأتيك الخير والمسرة بالعشي. وإذا ضاقت بك الأحوال فثق بالواحد الفرد العلي. توسل بالنبي فكل خطب يهون إذا توسلت بالنبي، ولا تجزع إذا ما ناب خطب فكم لله من لطف خفي. اللهم إن مساجدنا أظلمت، وشهر رحمتك الفضيل قد دنا، فلا تحرمنا سماع تراتيل التراويح، ولا بكاء الإمام في تهجده، ولا رؤية المصلين يصفون كالبنيان المرصوص في تلبيتهم، ولا تحرمنا من عمرة تعدل حجة مع نبيك. اللهم اصرف عنا الوباء يا أرحم الراحمين. يا خير من سئل يا رب العالمين، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، نسألك باسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم أن تصلي على محمد وآله وصحبه خير صلاة وأزكى التسليم.